مرحبا يا جماعة، أنا لين وهذا هو أنمي مع لين. اليوم الفيديو رح يكون بناء على طلبكم أنتم. هذا الطلب أو هذا الموضوع كتير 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 إجاني منه كومنتات إنه بليز اعملي عن هذا الموضوع، بليز اعملي عن هذا الموضوع. فأخيرا اليوم راح نحكي عن كيف تحضروا سلسلة فيت بالترتيب. السلسلة المعروفة بفيت هي واحدة من أكثر سلاسل الأنمي حباً وشهرة. من برا غالباً تعتبر هاي السلسلة أكثر سلسلة تعقيد للمشاهدة. في كتير من المشاريع الفرعية اللي بتحمل اسم فيت، من أنمي لمانجا لروايات خفيفة لألعاب. ومع هيك بمجرد ما إنه إحنا نفهم أصول السلسلة رح يصير كتير أسهل علينا نحضر المواسم المختلفة لهذا الأنمي. سواء كنتم مهتمين من قبل أو هاي أول مرة بتسمعوا بهذه السلسلة، إحنا هون لنوفر لكم ترتيب كيف تحضروا سلسلة فيت. بينما في آراء مختلفة عن وين الواحد يقدر يبلش سلسلة فيت، في أنمي واحد بفهم لك بوضوح السلسلة، بيحمل ببساطة عنوان فيت ستي نايت، وهو مقصود يكون بداية السلسلة. في ترتيب مثالي رح أعطيكم إياه بيمنحكم أفضل فهم للسلسلة. أول إشي رح نبلش فيه هو فيت ستي نايت اللي طلع ب2006. رح تعيش تجربة الطريق الأولى من سلسلة فيت ستي نايت، فيها رح تفهم أكثر عن الأسياد والخدم ولتفاصيل عالم فيت. بيتبع هذا الأنمي شيرو إيميا اللي بيتورط بمعركة ضخمة، وهذا اللي بيخليه يفوت في حرب لكأس المقدسة، منافسة بيفوز فيها الفائز بأمنية من اختياره. وبعديها بدكم تروحوا لفيت ستي نايت أنليميتد بليد وورك اللي طلع من 2014 ل 2015. بيتبع هذا الأنمي الطريقة الثانية من الرواية اللي بتركز بشكل كبير على رين توساكا، وهي واحدة من زميلات شيرو. تتشابك مسيرات رين وشيرو لبعدين، والأحداث اللي بعديها منشوف هدول التنين بتسابقوا للحصول على كأس المقدسة. هاي السلسلة بتنقسم على موسمين وبالإجمالي عندها 25 حلقة. ثالث مشروع بدكم تحضروه هو فيت ستي نايت هيفنز فيل بريسيج فلاور، وهذا الفيلم هو الأول في ثلاثية الأفلام اللي بتحكي عن الطريقة الثالثة والنهائية للرواية. هون لازم شيرو إيميا يتخلى عن حياته الهادية بداية حرب الكأس المقدسة في مدينة فويوكي. ساكورا ماتو هي البطلة الرئيسية لسلسلة هيفنز فيل، تتورط في وسط الحرب بينما حياة شيرو وساكورا بتنهار. الفيلم الثاني اللي بعديه باسم فيت ستي نايت هيفنز فيل لوست باترفلاي تم إصداره في سنة 2019 وبيعرض مجموعة كبيرة من الأحداث. بهذا الفيلم بصير في تغيرات كبيرة على الطريقين الماضيين. بيقرر شيرو مين بده يقاتل، وببلشوا الأسياد والخدم يختفوا شوي شوي قدام شر مجهول موجود في مدينة فويوكي. الفيلم الثالث والأخير لهاي السلسلة هو فيت ستي نايت هيفنز فيل سبرينغ سونغ، وبيتميز ببعض أكتر المعارك مذهلة اللي قدمتها كل السلسلة. وخاتمته لهذا الفيلم هي نهاية رائعة للثلاث أفلام مع لحظات سردية قوية من كل شخصية رئيسية. وبعد ما تخلصوا من هدول الأفلام بتروحوا لفيت زيرو. هلا معلومة بس صغيرة، فيت زيرو تقدروا تحضروه قبل فيت ستي نايت وبتقدروا كمان تحضروه بعد ما تخلصوا هاي الأفلام، لأنه باختصار فيت زيرو هي أحداث ما قبل فيت ستي نايت. بعطيك شوي باك جراوند وشوي خلفية عن فيت ستي نايت. فأنتوا بتقدروا تحضروا فيت زيرو بعدين سلسلة فيت ستي نايت، أو بتقدروا تخلصوا فيت ستي نايت والأفلام وتبلشوا بفيت زيرو. في آراء مختلفة عن أي واحد تبلشوا فيه، بس أنا صراحة بقترح إذا بدكم تفهموا أكتر عن فيت ستي نايت تبلشوا بفيت زيرو. تتبع السلسلة كيريتسوغا إيميا، وهو بيدخل حرب الكأس المقدسة الرابعة اللي تقام في مدينة فويوكي. فيت زيرو هو نظرة مكثفة عن التصاميم الفكرية وشو الشخص مستعد يعمل لتحقيق حلمه. هيك بنكون خلصنا السلسلة الأساسية، وهلا رح أحكي لكم كيف تقدروا تحضروا السلسلات الفرعية لهذا الأنمي. بعد ما تخلصوا من السلسلة المرتبطة بسلسلة فيت ستي نايت، في العشرات من المواسم والأفلام والعروض الخاصة بفرعيات فيت. بالنسبة لهاي الأفلام والمواسم مش كتير مهم إيش الترتيب اللي تقدروا تحضروا فيه، لأن معظمها هي عناوين مستقلة ومش متصلة مع بعض. كل منها مضبوط في فترة زمنية خاص بيه مع قواعد وشروط مختلفة لحرب الكأس المقدسة. ومع هيك في فرعيات معينة من فيت لازم تحضروها بالترتيب، وهذا بينطبق بالذات على سلسلة فيت ستي نايت جراند أوردر. السلاسل اللي هلا رح أعطيكم إياها هي سلاسل بتقدروا أنتوا تحضروها بأي ترتيب بتشوفوه مناسب. في عنا Today's Menu for the
الأمية فاميلي. كمان في عنا لورد أند مولوي كيس فايلز، في عنا فيت بروتوتايب، في عنا فيت أبوكريفيا، كمان في عنا فيت سترينج فيك ويسبرز أوف دون، كمان في فيت إكسترا لاست إنكور، وفي كمان كارنيفال فانتاز. بعرف هاي الأسماء شوية ضيعتنا، رح يكونوا كل الأسماء اللي أنا حكيت عنهم بهذا الفيديو موجودين تحت بالديسكريبشن. هلا خلينا نحكي عن سلسلة فيت جراند أوردر. لتفهموا أكتر هاي السلسلة لازم تعرفوا المادة الأصلية، وهي لعبة فيت جراند اللي موجودة بتقدر تلعبوها على iOS وأندرويد. تتبع منظمة أمنية اسمها منظمة تشالديا الأمنية، اللي بتهدف لمنع انقراض البشرية باستخدام السحر والعلم. على المنظمة تحديد وتدمير الأحداث اللي يمكن تؤدي لانقراض البشر. فيت جراند أوردر فيرست أوردر هو مقدمة لأنمي فيت جراند أوردر. مستقبل البشرية مبين قوي تحت رقابة منظمة تشالديا الأمنية، حتى إنه الانقراض كان على بعد أقل من 2 من دون سابق إنذار. يتم إرسال ريتسوكا فيجومارو وماش كيرلت لمدينة فيوكي في سنة 2004 لتحديد سبب السينجولاريتي والتغلب عليه. والسينجولاريتي هي الأحداث المعينة اللي بتسبب لانقراض البشر. فيت جراند أوردر كاميلوت وندرينج هو أحد الفيلمين اللي بيغطوا سينجولاريتي السادسة. بيتبع بيديفر الفارس الجائر. تحدث أحداث الفيلم في سنة 1273 في القدس، وفيها لازم ريتسوكا وماش يوحدوا قواهم مع بيديفر بأرض مليانة من الحروب باستخدام 3 قوى منفصلة. فيت جراند أوردر كاميلوت بالادين هو الفيلم الثاني اللي بيغطي السينجولاريتي السادسة، وفيها بيغلق القوس وريتسوكا وماش بيلاقوا حل السينجولاريتي اللازم لإنقاذ البشرية. بيتضمن هذا الفيلم كثير من المعارك المليانة بالحركة ونهاية لقصة بيديفر. على الرغم من إنه هاي الأفلام مش بالضرورة لازم تحضروها قبل السينجولاريتي اللي هلا جاي، إلا إنه رح تعطيكم رؤية موسعة أكتر لريتسوكا وماش. بعدين بنروح لفيت جراند أوردر أبسولوت ديمونيك فرونت بابيلونيا. بابيلونيا هي واحدة من أكثر المشاريع المفضلة لدى المشاهدين لسبب معين، مع شخصيات محبوبة وقصة مثيرة. القصة بتبلش في أرض أوروك، بتم تكليف ريتسوكا وماش بحل لظهور مفاجئ ل3 آلهات ومئات من الوحوش مثل ملك الأبطال جلغامش. وهون في شخصيات كتير رح تقدروا تعرفوها من فيت ستي نايت. وآخر إشي من هاي السلسلة هي فيت جراند أوردر فاينل سينجولاريتي جراند تمبل أوف تايم، وهون بنشوف لنهاية لمنظمة تشالديا الأمنية لإنقاذ البشرية والبحث عن مستقبل. في عدو وحيد ضل وهو سولومون ملك السحرة. بهذا الفيلم كل الأحداث اللي بهاي السلسلة بنشوفها عم تتجمع للخاتمة مع نهاية مناسبة وشخصيات رائعة جدا. وهيك بنكون خلصنا بشرح كيف تقدروا تحضروا سلسلة فيت على الترتيب. حكينا عن السلسلة الأساسية، حكينا عن المسلسلات الفرعية والمواضيع اللي بتنحكى فيها. إذا أنتم كنتوا من زمان بتحبوا سلسلة فيت بس مش عارفين أو خربطتوا بالترتيب ومش فاهمين على شو القصة، أو لسه ما سمعتوا وهذا الفيديو خلاكم فضوليين أكتر، فأنا بنصحكم تبلشوا بهاي الرحلة لسلسلة فيت. إذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وتتركوا لنا تعليقات، وكمان اتركوا لنا اقتراحات عن شو إحنا بنقدر نسوي عشان نحسن من هاي التجربة ونعطيكم المحتوى اللي أنتم بدكم إياه. باي.